السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في القناة ديالي ميري كيتشان. اليوم غادي نصايب معكم العسل في الدار. كنستعملوها جميع الحلويات المعسلة وكتكون اقتصادية وسهلة بزاف، ما كتطلبش شي حاجة كتيرة. المقادير بسيطة اللي كنتلقاوها في كل بيت. هنا بالنسبة للمقادير، هنايا انا عندي قالب تاع السكر، تقدروا تستعملوا سكر حبيبات ولا سكر مرسو. انا كنفضل القالب. وعندي هذا القالب فيه جوج كيلو. هنايا عندي ليمه متوسطه، ضروري من ليمه سينو ما غاديش السكر العسل ما غاديش تجرى لنا. وعندي طرون تاع الماء، 2 كيلو نتاع السكر نديرو يطرون تاع الماء. وتقدروا تنسموا باش ما بغيتو. انا استعملت هنا غير الليم اللي هو ضروري. الا ما درتوش الليم ما غاديش يصدق لكم العسل. ما تكثروش الليم وخص ضروري ديروا وحده في هذه المقادير اللي درت انا 2 كيلو. ديروا ليمه متوسطه. غادي نكش السكر ديالي ونديرو في الكوكوت، نكب عليه الماء ونخليه يذوب لي مزيان. خليه حتى يذوب عاد وردو يطيب. الا كنتو غادي تستعملوا السكر سنيده ديريكتومون ديروا السكر حبيبات، ديروا السكر تزيدوا عليه الماء، تخلطوه شويه صي تردوه يطيب ديريكتومون. انا غادي نخليه هنايا واحد ساعه ولا 2 حتى يذوب لي السكر ونردو يعاد يطيب. غادي نزيد عليه الليم من يذوب لي السكر ونبلع عليه في الكوكوط على حساب واحد الساعه نتاع الوقت. من نحل عليه الكوكوط الى لقيت الليم ولا لي قهوي بلي راه العسل ديالي راه واجده، سينو ردوه شويه يطبخ حتى يطيب لنا مزيان. خصو يجي عاقد باش من نديرو في الحلويات ما يذوبناش. وهي العسل من بعد ما حليت عليها الكوكوط هنايا راه كنظن راها طايبه. غادي نلقط قشور ولا لنا قهوي تاع الليم. غادي نحط شويه في واحد الطبسي ونخليه يبرد. الا عقدت بلي راها واجده، الا ما عقدتش نزيدو ردوها شويه تطبخ حتى تعطينا القوام اللي بغينا. وهنايا هي العسل من بعد ما بردات لي مزيان كتجي ثقيله، كتجي احسن بالعسل اللي كنشرو من المحلات وفي الساعه دغيا كتوجد. نتمنى هاد الوصفه تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتشاركوا في القناه الا كنتم مازال ما تشاركتوش، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.